آي حظي خراب. يو مش عايزه مش عايزه الله. سيب كل اللي في ايدك واسمع هقول لك ايه. ارمي موبايلك، اطفي التلفزيون. ليه كل اصحابي في الساحل ومراسي، وانا هنا بتعذب كل يوم؟ شوف انا مش بحسدكوا لا سمح الله، كل الحكايه نفسي اشوف الميه. خدني معاك والله ومش هطلع صوت. يا صوركوا على انستجرام حلوه، بعيط في الاوضه كل شويه، ما عملتش حاجه طول الصيف كله. ليه مشيتوا اول ما صفي على الساحل؟ جريتوا وانا صفي في السرير قضيتوا، في شاب في سني يقعد في بيته. ليه مشيتوا اول ما صفي على الساحل؟ جريتوا وانا صفي في السرير قضيتوا، في شاب في سني يقعد في بيته. حسبي الله ونعم الوكيل فيكوا، راحت فين العشره؟ والله لا وريكو. لا وكمان ايه، بتنزلوا الصور وتكتبوا انكوا اتسليتوا. يخرب بيت بجحيتكو، ماسك نفسي مش عايز اذيكو. انا شفت البت ساندرا واقفه بترقص ومهايبره، ماسكه لي ازازه مشبره وبتتصور ومقمبره، وانا قاعد هنا زي خيبتها مكلضم. هتنزلي اي صوره تاني كده هلطم؟ يا ولاد حد يجي يقول لي يلا تعالى نسافر، كده كده والله حالتي بقت تصعب على الكافر. بس انتوا كلاب واصحاب عره، ليه بس ما خدتونيش الساحل؟ نسيتوا نسيتوا لما عندي جيتوا، ومحمد قال هيجيب عربيته. قلنا خطه كويسه وخلاص هننفذها، كله قال تمام وقشطة وبيسوى أحلى مسا. قسيته قسيته ولا حسيته، يا خسارة مايوهي اللي اشتريته. في قلبته لسه حالة ممتازة، بقى ده يا ربي منظر أجازة. ليه مشيتوا أول ما الصيف جه على الساحل؟ جريتوا وأنا صيفي في السرير قضيتوا، في شاب في سني يقعد في بيته. ليه مشيتوا أول ما الصيف جه على الساحل؟ جريتوا وأنا صيفي في السرير قضيتوا، في شاب في سني يقعد في بيته. ليه مشيتوا؟ ليه والنبي؟ ليه؟